جومبو نودلز هي number 1 في الجزائر. انتوما اللي خيرتوا البنة، سهولة التحضير وتنوع الأذواق، وغير جومبو نودلز اللي عندهم دوق cheese وال maxi format. نودليها بال number 1 في الجزائر.